السلام عليكم. التحقيق مع شقيق كهربا بتهمة التعدي على مطرب شهير. بدأت نيابة المعادي الجزئية بمصر التحقيق في واقعة تعدي شقيق لاعب الأهلي محمود كهربا على المطرب رضا البحراوي بالضرب، وأمرت النيابة بالتحفظ على السيارة لفحصها من قبل لجنة فنية وتفريغ كاميرات المراقبة بمحيط الواقعة واستدعاء شهود العيان. كان قسم شرطة المعادي تلقى بلاغا من المطرب رضا البحراوي أكد أن شقيق كهربا لاعب الأهلي تشاجر معه بدائرة القسم، وقال إنه بعد انتهاء فقرة غنائية على باخرة عائمة أثناء خروجه فوجئ بشقيق كهربا ومعه عدد من الأشخاص يسبونه وقاموا بكسر زجاج السيارة الخلفي وحرر محضر بالواقعة. وألقت الأجهزة الأمنية بالمعادي القبض على شقيق اللاعب لاتهامه بالتعدي على رضا البحراوي. وتابعت التحريات أن سبب المشاجرة هو أنه أثناء دخول شقيق اللاعب لم يحيي المطرب خلال دخول الحفلة مما أثار حفيظته، وبعد خروج المطرب استعان شقيق كهربا بآخرين وقاموا بتكسير زجاج السيارة من الخلف.